اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنديرو فيه التمرين رقم 14. غنديرو فيه التمارين اللي كاينين في الصفحة 31. هنايا مثلا في هذا السؤال هذا التمرين الاول غادي نبداو بلا ما نبقاو نطولوا عليكم كلشي. هنا غنديرو التمرين هذا رقم 14. المهم الحل هو كيبان لك، غير نشرح لك شنو التمرين. قالك حيد الاقواس وحسب. مثلا هنا عندك هذه فيها زائد وهنا ناقص. ديما انت فاش يكون عندك الاقواس والزائدات والناقصات حاول تخلص من الاقواس هما الاولين. مثلا عندنا هاد الاولى هذه a، هاد a هادي شتيها، هاد الاولى هادي شنو فيها؟ فيها بحال هكا وفيها هنا زائد وكاينه هنا داخل القوس كاينه ناقص، ياك؟ 1/5، ياك؟ اذا لا بغيت انا نحيد الاقواس، بغيت نحيد القوس، شنو كيطرا هنايا؟ هادي تولي ناقص 3، هنايا زائد كاين قبل القوس، داكشي اللي داخل كيبقى هو هو. كون كانت هادي ناقص هادوك الاشارات اللي داخل يتبدلوا. هنا كاينه زائد كيبقاو هما هما، الا كاينه ناقص، الا كانت هنا ناقص سابقه القوس كلشي اللي داخل كيتبدل. هنايا كاينه الزائد، اذا هادشي غيبقى هو هو، غتولي عندي بحال هكا 1/5. ونحسب، راني حيد الاقواس، دابا نحسب، نوحد المقامات بحال اللي درنا هنايا. راني كاتب لك بحمر باش وحدنا المقامات وحسبنا باش كيولي مقام موحد. ناقص 15 ناقص 1 هي ناقص 16، ويكون هذا هو الجواب. متفقين؟ هادشي اللي قلت لك هنايا، الناقص مع الزائد كتعطينا ناقص، هاي الشيء هادي راه ناقص، الزائد مع الزائد كتعطينا زائد. وراه درت لك les étapes كيفاش وحدت انا المقامات وداكشي. المهم الا بانت لك شي اشارة ماشي هي ديك راها تبدلات. مثلا علاش تبدلات؟ مثلا هذه ناقص وناقص، هنا عندنا زائد، حتى الناقص لا ضربناها في الناقص كتعطينا زائد. نقولش لا راه هنا كاين ناقص، راه غلط واقيلا ودار هنايا زائد وداكشي، فهمتي؟ اذا هادشي اللي كاين، هذا هو التمرين الاول. التمرين اللي من بعدو التمرين 15 اشنو فيه؟ وهذا الشيء هذا راه شارحينه حنا في الدرس. دابا نحط لك في الفيديو ولا قلب لي راه كاين في la chaîne ديال هذا الدرس هذا بال détail وبالامثله. هنا خاصك عاطينك هنا ناقص 3/5 زائد 3 زائد شي حاجة كتساوي 0. حنا عارفين اي عدد زائد المقابل ديالو، مثلا 1 ولا ناقص 1 زائد 1 شحال كيساوي؟ كيساوي 0. اي رقم جمعته مع المقابل ديالو كيساوي 0. شنو هو المقابل؟ مثلا ناقص 3/5 المقابل ديالها هو زائد 3/5. المقابل ديال 2، شنو هو المقابل ديال 2؟ هو ناقص 2، هو نيت هذاك الرقم غير كنبدل ليه الاشاره. ولا جمعتهم بجوج كنلقى ديما 0. اذا هنايا باش نلقى 0 خاصني ندير المقابل ديالو. المقابل ديال 3 ناقص 3/5 هو 3/5. متفقين؟ هادشي اللي درنا هنايا وصافي. الا كان هذا positif ولا الا كان négatif خاصني نديرو positif، الا كان négatif خاصني ندير الاخر positif، خاصهم يكونوا مبادلين. صافي. التمرين رقم 14 16 راه بحالو، يعني بحال هذاك التمرين الاول. هنايا كاين واحد المقامات، واحد المقامات باش ما بغيتي. هنايا انا بغيت واحد المقامات ب 150، حيت 150 من المضاعفات ديال 75 ومن المضاعفات ديال 30. غنضربت هاد 75 ضربتها في 2، وهاد ضربت الفوق لتحت في 2، وهنا ضربت الفوق لتحت ضربت في 5 ولقيت 150. ولا عندي المقام موحد. باش يكون عندي المقام موحد كندير لي بحال هكا، يعني هي 147/50. متفقين؟ بغيتي تختزلها اختزلها، ما بغيتي ما عرفتيش تختزلها كتب لي ال commentaire ونكتب لك الاختزال ديالها. هي راه خاصك تختزلها. متفقين؟ المهم غتقسمها على 2 تجيك 75، والفوق شحال غتجيك؟ غتجيك تقريبا هاد القسم 19 قسمها على 2 شحال غتجيك؟ غتجيك هي 8 ولا تجيك هي 9، وغتجيك الاخرى 9 وغتجيك 7، هذيك 97/75. وشوف هذه واش تقسم على شي حاجة، ما كنظنش، حيت 97 راه عدد اولي ما كيتقسم على شي حاجه. متفقين؟ غتبقى لك بحال هكا، الا قسمتي هذه على 2 غتعطيك هذه، ولا قسمتي هذه على 2 غتعطيك هذه. صافي، وهذا هو الجواب النهائي. ال B هي هذه. ال C ها هي راني دايرها لك هنايا، حاول توقف الفيديو باش تشوف على خاطرك. الناقص فاش كتلاقى مع الزائد راه كتولي ناقص، الناقص مع الناقص راه كتولي زائد، وكتوحد المقامات عادي، يعني كتوحد المقامات عادي. التمرين رقم 17 شنو فيه؟ بحال التمارين عاديين، يعني هنايا غير الزائد. هنايا في الثامنة راه كيبغيو يدوخوكم بقوة الاشارات، زائد ناقص ناقص زائد. الا ضبطتي هادشي مزيان ما يبقاش يدوخك هادشي، راه بحال الدروس ديال السابع بحالهم. الا كان مازال عندك شي مشكل في الدروس ديال السابع رجع شوفهم، ماشي عيب، ولكن فهمتي باش داكشي ما يبقاش يتجمع عليك. هادي راه ال E، هادي راه ال F، قلت من هنا بالجهد ياك، ديرها والو، انا غير غلطت في الورقة وعاودتها. اذا هادشي اللي كاين. التمرين رقم 18، التمرين رقم 18 هنا عاطينك a كتساوي ناقص 1/2 و b كتساوي 1/5. و c كتساوي 45 على ناقص 21. هذه اختزلتها انا، لقيتها هي هذه، شتيها. المهم هنا قالك حسب لي a، نقص منها b وزيد على c. ها a، غنقص منها b ونزيد على c. هادشي اللي درت هنايا، صافي. هاي كتحطها، كتولي بحال دوك العمليات اللي درنا الفوق، وكتحسبها عادي وكتعطيك هادي. عاوتاني قالك حسب لي b ناقص a ناقص c، غتحط كل وحده في بلاصتها وغت simplifier وتعطيك هي هادي. متفقين؟ قالك شنو كتلاحظ؟ الا لاحظتي ان هادي هادي وهادي بحال بحال، غير هنايا كاين الناقص، هادي négatif وهادي positif. اذا شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا ان هادي كتساوي ناقص ديال الاخرى. ايوا صافي، هادشي اللي كاين في هاد التمرين هذا. وكنظن راه ان هذا هو التمرين الاخر في هاد الصفحه هادي. بلاتي نشوف. ايه، هادشي اللي كاين. التمارين الاخرين غنديرهم في فيديو اخر حيت فيهم الشرح بزاف. هادشي اللي كاين وشكرا لكم بزاف.